عزوز سلام تانا تقبلوا أبستفالالي كورنعات عالم تركبوا كبرات كبرانا نلوم استدالوا حدشتن واناون زيناتات حزنا لكم كرينا لنا المكتوتها لكم نعدم فلما غندغن نتتات نابخم كنبل لومي إسران سلستن سنة خلتشحن إسران شدشن سراو السودان درون كم زودة غاز ملكتن سممع إرتران بانك لمعات أفريكان زملكتن أمريكا قبل على إيران زنبرتو أقدان سوسا معالتات نقزيو 5 على زملكتن سودان إثيوبيا نملؤ كيناتي أتوان الساقاقران كم زلوا عبيت مرة خبطتات عالم زحالفو غلتا معالتات كم زبصبو زملكتن ناكينيا كوبانيا أير تعنت أفيشن نمعرفو نفر تسمرا سرعة قلقلت مجمارو زملكتن زبلن زحبرن زرزر دينات تحزنا لكم متسنالنا نشانلنا لايك ناشير بمقوار نشانلنا حدش سوخنكم سابسكرايب بمقوار نشانلنا بيتسب نخدكونو ساعة موداتات كاتتولنا بخبرنا عدم سودان إثيوبيا نملؤ كيناتي أتوان الساقاقران كم زلوا عبيت مرخبطات عالم كابز حلفو خلتا معالتات تحزن زيناتات نصبصابات الناس رح يركبالوا دعرتو سودان وشت إثيوبيا زغروا تخصتات كاب وشت إثيوبيا استوقسا درونات قبل علم عرفو نفرت ختم خارتم دودا ودحر مفتزامن سودان تماتاطان زبورو تقبر ملتسن سقومتن قبل على إثيوبيا ختوسد مخانا ترير متنقق تحليفا نيرا كلتين هاجراتون أبدوباتنا صوراتنا سراويتنا كتصقعات أنيحنا لوا أبزغنيات زقبر زلو من قصقاس أبدوبات كلتين هاجرات نعمل أكينات زقتو من قصقاس كم زخنا مرخبتات عالم بسوفيعو صابني سرح لوا من قصة السودان كينات كابز جمرات عزو إثيوبيا حبرات إمارات عربات صورات بمريتا بلا نتقاوم تحايلتات الرئيسية فتحلف اند الساقاقرن كم زلا أو وشت مريتا نتقاوم تحايلتات الرئيسية فنكالوتن انصار من قصة السودان استعاتقو جلتات تعبحبن لوجستيكنا صوارن تهبن كم زلا من قصة السودان نعم محبرسو عالم زغرو وخصتات نيرو حبيت مرة خبطتات عالم إثيوبيا أوشت مريتا تقاوم تحايلتات الرئيسية وتادرا ومعسكر دوكينات ركب كم زلا بناي ساتلايت حبريتات تسنية مثلتات تسنيهم نيثيوبيا ون قصتات قريبة ملا نيرم أبز حجي وان كلتين هاجرات ملئ مفتعات يعني ركبا خم زلوا إثي أبدوبات زركب زلوا تادرا ومن قصقاس كلتين نعم ملئ كينات كأتوات خولتات كم زلوا إزمت انقاطع زي حليفو زركب زلا ودو حبرات هاجراتن بايتو تصدتانا يتكالن أبز حلفوارح كينات سدانا بقروابت هاجرات كي يحلف لا كان أبي إثيوبيا صنع زغنا متنقطعن صويت نغريو زي كم زيلن قالوا سراوي السودان درون RSF فودقة سراوي السودان درون RSF كم زودقوا بمسرة وهاو قال سراوي السودان لومي 23 سنة خلتشن 26 أب سودان سميناو دارفور استراتيجيك درون دعمل سارع بحيلتات سرا درون سراوي السودان تحمشيشا 5 ودقات حبيرام ناكينيا كوبانيا أير تعنت أستراليا فيشن نعم معرفو نفر تسمرا سرعة قلقلت مجمارا زي خاني إرترا أب عودة أير موقعاز النقدنا قداسنة نمعوالنيو تباهيلو إذا حدش مسمر برا اسمرا مس نيروبن كالوت عالم لخون مأخلات نقد بغط تخرخ بعدل كم زفتر تحبيرو بزحات كيلاتات كم زقلتو اسمرا باستراتيجيكاو بوتا أمونغ أفريكان مأخلاي مراق إسيان تركب كم زغانت سلازي مسائي كم حانت مأخل أير موقعازياتات عفيشن ناي معواي عاقم خمزلوا أقداسنة دما نقدن إتوتن وطعن كم زكالاتف ناي نقدن أقوحتن بفتنة كوقعاز كم زغلن أب عودن لوجستيكن موقعازيان حد يستعدلات سرح خفتر كم زغلن نمعرفو نفر تسمرا أب قرن أفريكا زلو تاريخ عبي كم زغلن إذا معواله بزحات زركو زلو أو عدو وصاي إرتراوان ون بغدتهم زي غدتان نقدر نوفرن كتكم العد اللي خفت مخانو تحبيرو أمريكا والعلى إيران زنابرة إجدا نسوسا معالتات نجزيو بملعل دحري عسرتات عمتات نفلما أوان نداد إيران بدولار أمريكا خشيت مخانو فغيدا إذا خصعنا حساس صنح محرات إيران دروغ نداد فريات بيتروكيميكال بغطتانا بأمريكا خدشيت انك تسدد نزخ إلا خوينو قبل على بانكتات إنشورانس موقع عزياتات زنابرة إجدا ون كم زلعال تقليسو تاريخاو حزن دادي أب مصابو هرمز تمزجيبو بريزيدنت دونالد ترامب بحدا معالتي مصابو هرمز 9 مليون برميل زيت تصاري نداد 5 سغاغره تاريخاو كبره وسن كم زخونه فليتو نزلو عل قرب نداد سيبو اب اهغراو عداغا واغا نداد ازي كور جميرلو اتو حزم انقسقاس بزي زخونه يخون صتاو سكفتا اب عالم لخاو قطوا مرغغان قرب عداغا نداد عابيه بركتو خم زلو اوكي لا تاتغليصم
ኣብ መንጎ መንግስቲ ኤርትራን ባንኪ ልምዓት ኣፍሪካን ፓን መስመር ወደባዊት ከተማ ባፅዕንተ ሰነይን ዘራኽብ መስመር ገምገም ባሕሪ ካልኦት ንቁጠባዊ ምዕባለ ኤርትራ ዝሕግዙ ጽላታት ንምስራሕ ዘኽእል ገንዘባዊ ሓገዝ ክገብር ምስ መንግስቲ ኤርትራ ከም ዝተስማዕምዐ ተፈሊጡ። ድሕሪ እዚ መደብ ድማ ንተግባራውነቱ እቲ ፕሮጀክት ዕድጊት ምትእኽኻብ ከምኡ እውን ዝምልከቶ ኣካል ጨረታን ብቕዓትን ኣብዚ ዓውዲ ዝነጥፉ ትካላትን ክዕድሙ ትፅቢት ይግበር። ከም ዝፍለጥ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ፕሬዚደንት ኢሳያስን ዶክተር ኣዲሲናንን ባንኪ ልምዓት ኣፍሪካን ኣብ ጽላታት ሕርሻን ጥዓት ምዕባለ ገምገም ባሕርን ካልኦትን ንቁጠባዊ ምዕባለ ኤርትራ ዝሕግዙ ጽላታት ኣትኪሮም ተዘራሪቦም ምንባር ይዝከር። ባንኪ ልምዓት ኣፍሪካ 30 ሜጋዋት ዝበጽሕ ኣብ ኤርትራ ብዓይነቱ ንመጀመርያ ዝኾነ ተተካእ ፀዓት ደቀ ምሓረ ምምዋሉ ይፍለጥ። ኣምባሳደር ራጅ ከማል ምስ ኮሚሽነርን ባህልን ስፖርትን መንግስቲ ኤርትራ ምስ ክብርቲ ኣምባሳደር ዘመደ ተኽለ ተራኺቦም ክልቲኦም ወገናት ኣብ ዓውድታት ስነ ጥበብን ባህልን ሲኒማን ስፖርትን ካልኦት ምስኡ ዝተተሓሓዙ ዓውድታትን ንዘሎ ክልተኣዊ ምትሕብባርን ምቅያርን ሓፍ ንምባል ዝርርብ ኣካይዶም። ኣምባሳደር ራጅ ከማል ኣብ መስከረም 2025 ከም ሓድሽ ኣምባሳደር ሂንድ ኣብ ኤርትራ ኮይኑ ተመዚዙ። እዚ ምስ ኣምባሳደር ዘመደ ተኽለ ኮሚሽነር ባህልን ስፖርትን ዝግበር ዘሎ ርክብ ነቲ ነዊሕ እዋን ፀንሐ ናይ ክልቲአን ሃገራት ዝምድና ንምምሕያሽ ዝዓለመ እዩ። ሂንድን ኤርትራን ካብ ግዜ ናጽነት ጀሚረን ድልድል ዝምድና ዘለዎም ኮይነን ብፍላይ ድማ ኣብ ዓውደ ትምህርትን ሕርሻን ህንፀትን ዓቕሚ ሰባትን ይተሓባበራ ከም ዝኾና ተሓቢሩ። እዚ ርክብ እዚ ኣብ ቀጻሊ ክልቲአን ሃገራት ብሓባር ኮይነን ናይ ስፖርታዊ ውድድራት ምርኢትን ፊልምታትን ባህላዊ ፌስቲቫላትን ንምድላው መንገዲ ዝጸርግ ከም ዝኾነ ተገሊጹ። ሂንድ ብተወሳኺ ንኤርትራውያን ተምሃሮ ሰብ ሞያ ናይ ትምህርቲ ዕድል ስኮላርሺፕ ብምሃብ እውን ትፍለጥ እያ። ክብራት ተኸታተልትና ክሳዕ መወዳእታ ስለ ተኸታተልኩምና ኣብ ዘለኹም ሰላም ኩንለይ።